السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة دايما يا رب العالمين. يلا بينا نسمي الله ونصلي ونسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما ننساش قبل ما نبدأ الفيديو الاشتراك في القناة ولايك وشير للفيديو لو عجبكم. جبت هنا نص كيلو من الطماطم، حطيت عليه مالي مج من المية، مالي كوباية كبيرة يعني كده من المية، حجم المج اللي حضراتكم شفتوه دلوقتي معايا. هفرمه في الخلاط كده فرم ناعم. هنعمل ايه النهارده؟ هنعمل الكاتشب طبعا، والكاتشب من الصوصات المحببه جدا لينا، في بعض الوجبات بنحتاجه وهينفع معانا كمان على سفرة رمضان. بعد ما فرمت الطماطم كده فرم ناعم جدا، هبدأ أصفيها في مصفى تكون فتحاتها ضيقة، عشان أنا هنا عايزة أتخلص من القشر والبذر تماما. ما ننساش يا جماعة تكون مصفى الفتحات بتاعتها ضيقة، عشان عايزة اتخلص من البذر والقشر كله. باخد كده عصير الطماطم، بحاول اصفي عصير الطماطم واتخلص من القشر والبذر تماما. بعد ما وصلت للمرحلة دي، هبدأ احط طبعا كده معلقة من البابريكا، وهي اللي هتديني اللون اللي انا عايزاه، نص معلقة من الثوم البودر، وشوية فلفل اسود صغيرين خالص. ضفت 4 معالق متوسطين من السكر، ودول كمان هيدوني الحلاوة اللي بتكون في الكاتشب. هقلبهم كويس قوي. بعد ما قلبتهم كده هو بمضرب او بمعلقة، هضيف معلقة هرمية من النشا، معلقة هرمية مليانة من النشا. والنشا ده هو اللي هيديني القوام اللي انا عايزاه للكاتشب. حبايبي واخواتي، ما تنسوش لو عجبكم الفيديو لايك وشير طبعا من غير ما اقول لكم. طبعا هنا بعد ما قلبت النشا بالمضرب كويس قوي عشان ما يبقاش فيه اي تكتلات، ضفت عليهم ربع كوباية من الخل. بعد ما ضفت ربع كوباية من الخل، هرفع الخليط كله اللي انا عملته ده على النار، وهضيف نص معلقة من الملح. دوبتهم كويس قوي، هسيبهم لغاية ما يغلوا على النار كده على نار هادية، مع التقليب المستمر طبعا عشان اوصل للقوام اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. طبعا بالمقادير المظبوطة اللي انا قلتلك عليها دهيا. هحطلك المقادير في صندوق الوصف. هيديكي قوام جميل جدا للكاتشب وطعم ممتاز، وهيديكي كمان اللون الشفاف اللي بيكون في الكاتشب. مش هيكون اللون بتاعها مكتوم، لا، هيديني لون شفاف وجميل جدا وفاتح. تمام كده يا حبايبي. بعد ما خلصت كده وبردت الكاتشب خالص، خليته لما برد تماما، ما خلوهوش وهو سخن، في برطمان نضيف نشفته من المية كويس قوي ما يكونش فيه اي سوائل، وهروح معبية الكاتشب فيه. زي ما انتوا شايفين نص كيلو الطماطم اللي قلتلكم عليه عمل لي الكمية اللي انتوا شايفينها دي. بسم الله ما شاء الله. طبعا بنشتريه من بره غالي جدا، فاعمليه في بيتك وبأقل التكاليف وهيطلع معاكي زي الفل.